تعال. أنا أريد iced tea. اي. صب له. ابوك ما تنحط، انه ما تنحط. wow، هاي ادم اله. Okay. وخر. كل good. انا اريد potato، ال potato رهيبه. باعوا هاي لفتي، شلون سويتها؟ هنسوي مثل توم وجيري. ها، هاي توم وجيري، هيك من كنا صغار نحب ناكلها. طعم يعني. انا راحت. أنا صغير، أنا آكل وايد مشلة. ها، هاي. إيه. قبل ما تتزوج؟ إيه. ها، ومن تتزوج قمت ما تاكل هواي، مو؟ إيه. تدرين بهاي المعلومات دنيا؟ والله حلوه، خوش شغله. إيه. Wow، ادم. ها. تتذكر انا وياك إيه. من فتحنا المصعد ولقينا طلي؟ إيه. وماما شوت لنا اياه بالتنور الغاز هنا جوا بالمطبخ، هذا الطين، تتذكر؟ إيه. والله حلو. نقول على كل السلام عليكم. عليكم السلام. إذا يقول بس الشغلات، إذا يقول بس الشغلات، إيه، السلام عليكم، إيه. يا أبطال. بس والله البومس رهيبة دنيا. اي، طيبة حيل. ما ادري، انا كنت منقص ملح. أنا فاكر. بومس ودجاج هيجي قبل. هاي بومس. هاي بومس هم طيبة. هسه انت لو جايب جهالك يا ادم؟ مرعدناها، تمرعد الدجاجة. قالوا انه هم. جهالي قالوا هم انه. انه؟ انه شو تصير من عندهم؟ جهالي. انه هم جهالك؟ ايه، تمتر. انه بنتك؟ ايه. عندك بنية اسمها انو، وهاي انو بنتك. بس شلون بنتك اكبر منك؟ خلينا نفتهم، خاف عنده وحده بالبيت مو هاي. ايه، وحده بالبيت. زين، انت يصيحوا لك ابو من؟ أتها. ابو محمد؟ ايه. عليك الله. اشكرك انا جدا هواي. مسمي ابنك على اسمي؟ ايه. شريف. وبنته على اسمي. وبنته على اسم اخته مسمي. ليش ما سميت بنتك دنيا؟ ها؟ عندك بنية اسمها دنيا؟ ايه. شريف. سمعتي؟ شو عبالك لعد هو ينسى؟ لا. Wow. غزر بيه الاكل. لا، كل هاي التحديات وهاي وهو قاعد بنصنا. انا ادري. مو؟ Wow. هو دا يحكي لنا المستقبل مالته. أنا أريد. شلون ذيك المرة بالطريق من قال بيتك احترق؟ اي والله. شرب غرامة ايش قد؟ يتنبأ. ايش قد جتنا غرامة؟ 35. 35 يورو غرامة والله. اي والله. وليش؟ من بوراه هو، يعني هو ما لابس حزام. الحزام. شوف اختك شلون تحبك، راح تجرب لك iced tea وانطتك. قلت لها شكرا؟ نعم، شرب وطلع من فوق. خلينا نشوف، انتظري، ليش تظلمين بختك؟ شكرا. خلاص اقول شكرا. هي لازم طبعاً. قبل ما يشرب. أنا من أشرب شكرا. عكس المطلوب. هو متعود. هذا الجلد هو يعني. الهبة. انت تحب الجلد؟ ايه. أنا ما بحب الجلد. بس wow والله الطعم طيب دنيا. طيبين. بس حباب هو. من هو الحباب؟ جلد. الجلد. بس عم الدجاج شنو؟ شوف ملخت. ها ملح. هذا العظم. واو. طيب والله. والله كلش طيب. بس أنا أريد. احس انه ما راح نكملها. هاي يسموها فندوه مو؟ إيه. فندوه اروح لك؟ شفت شلون يتملخ حبايب؟ هيدا الجلد. هاك خذي لنا اياه. هيدا جلد. انا هم ما اكل الجلد. مين زايد؟ كنا قبل نتعارك على الجلد. ايه. هسه ما نريده. خبار. كل الدهون ما نريدها بيها. شنو هاي؟ تمسلت. كبرنا دنيا. اي. والزمن عدى. إيه. وتغدى. إيه. الحمد لله. وتعشى. إيه. تذكر ادم من كنا نقعد انا وياك ناكل طلي؟ إيه. ها شبعت بسرعة. العين تشبع قبل المعدة. اي والله. اكل بيتزا هواي. بس انا هواي تمرنت اليوم وتعبت وجعت وما متريق من تريقت بس صار ها ما يدري. ما يدري. تمرن بال live ساعة كاملة. أكثر من ساعة. أكثر من ساعة. أنا 3 ساعات 4 ساعات. أخو أنت 6 يلا ما يخالف. هذا حنوش مثل ذيك المرة. أنت كل شيء تعرف. أنا مصير ملاط. أنا 3 ملاط. 5 يعني دائما من راح يفوز بهذا التحدي؟ أنا آخر واحدة حصل ويا ماما أروى. كنا نفوز. طبعا هاي مع الأسف الجلد، مع الأسف هذا الجلد. أي والله كبرنا وطلع مو زين. بيدهون. عمرنا كله ندري بيه زين وخوش ولد وهاي، بس من كبرنا اكتشفنا انه هو مو زين. طلع يخون بينا بس بالبطيء. هاي كم بصلاية ما كل يقول مو شرط تحبه يوميا تشوفه.